فيلم صعب جدًا وشخصية أنا باحبها أوي، وشخصية يعني يكفي إن هو بسبب الcharacter أو الشخصية اللي أنا بامثّلها، تم القضاء على العنصرية في مصر. يعني يمكن البطل ده كان سبب إن ما يبقاش في تفرقة بين الألوان، يعني بين الأبيض أو الأسود، وفي الآخر كلنا شُركا في بناء دولة عظيمة، وفي بناء مستقبل لأجيالنا كلها سواء بيض أو سُمر يعني. والله أنا عمري ما ركّزت في الشِق الإنتاجي، أنا راجل ممثل وراجل مغني، وأركّز فقط على الcontent وعلى الشيء اللي أنا باعمله، ما حتى عمري ما سألت ميزانية الفيلم كام، ولكن اللي أنا متأكد منّه إنه فيلم كبير وفيلم ضخم، ولإنه فيه أسماء صُناع كبار. لمّا بيبقى عندك عناصر مخلصة وعناصر ناجحة أوي في مجالاتها، ده بيوفّر عليك مجهود زي مثلًا إن أنا أفكّر في المرحلة أو الفترة الزمنية دي كانوا بيلبسوا إيه بالضبط، أو كانوا شكلهم إيه بالضبط. أنا كل تركيزي في المكياج الداخلي للشخصية، وفي عناصر أخرى هي بتكمّل الشخصية من المكياج الخارجي، سواء ملابس، سواء مكياج، شكل الcharacter نفسه، شكل الشعر، شكل الأشياء دي. فباشوف إن لو المكياج الداخلي للشخصية كان صادق، وده طبعًا بيتطلب من الممثل إن هو يغوص في وجدان الشخصية، مش في الأشياء الخارجية للشخصية، ما يضيّعش مجهوده في حاجات مش بتاعته. في stylist وفي في مهندس ديكور ما يقعدش بقى يعني فاهم، بُص في ورقتك، أنت عندك امتحان صعب، إزاي تتصدّق في الشخصية دي، إزاي الناس، وأنا كمان موضوعي أصعب، أنا مش ممثل بس، أنا مغني كمان.